ألعاب من عمر يوم لحد سنة ونص. أنا أمل ندى، أخصائية تربية خاصة، وهساعدك عشان تبقي عرفتي تربي. أول ما البيبي بينور الدنيا بالسلامة عرفنا في فيديو البصر، لو انت كنت متابعني من الأول كنت عرفت المعلومة اللي أنا هقولها، إن بيشوف الأبيض والأسود بس في أول شهرين ومن مسافة من 10 ل 30 سنتي. وقلنا كمان في الفيديو إن دي المسافة اللي ما بين ماما والبيبي وهي بترضع. سبحان الله. تعالوا بقى في العمر ده، لعمر الشهرين، من عمر يوم لعمر شهرين، ايه الألعاب أو ايه الوسائل اللي تنفع ليه؟ احنا قلنا إن هو ما بيشوفش غير أبيض وأسود، يبقى نعمل له ألعاب بالأبيض والأسود. طيب ليه ادخل العاب بالابيض والاسود في الاول؟ عشان خاطر اشوف الانتباه البصري والتتبع البصري، وكمان اشغل حاسة البصر وهو لسه صغير. بعمل تنشيط، كل ما بتعملي تنشيط للحاسة والبيبي لسه صغير كل ما تكون كفاءة الحاسة احسن. طب ده هيفيد في المستقبل، بس كملي معايا ونعرف ازاي. دي العاب بالابيض والاسود، عمايلها سهل جدا. فاكرين قماش الجوخ اللي احنا كنا عاملينه في لوحة التعزيز وعرفنا بيتجاب منين؟ شكلك برضو مش متابعيني، روحي راجعي الفيديو عشان تعرفي معلومات اكتر عن قماش الجوخ. طيب هو بيبي صغير فهو اكيد محتاج حاجه طريه، يعني احنا لو شفنا هنا ده قماش جوخ اسود وده قماش جوخ ابيض وبينهم سفنج باين معاكم، وانا هنا مخيطاها. انا هنا رحت طبعت ورقه لشكل فيل، شكل تفاحه، شكل عربيه، بطه، طياره، ممكن ببرونه، ممكن اسمه، اي شكل انت ممكن تعمليه تكون مساحته كبيره. ده اهم حاجه، تكون مساحته كبيره وابيض واسود بس. طيب في طريقه تانية ممكن تعملي بيها؟ ايوه ممكن تعملي بيها. ايه؟ ممكن تجيبي ورقه بيضه وتلوني ده باسود، او تجيبي كانسون ابيض وكانسون اسود وتعمليها. في طرق كتير جدا ممكن تبدعي فيها عشان تعملي اللوحه ابيض واسود لعمر من يوم لحد شهرين. قلنا كمان في فيديو الابصار بيخش اللون الاحمر على الشهر الثالث، فاحنا ممكن بنفس اللعبه دي نزود حاجه لونها احمر، حاجه هو يقدر يشوفها عشان خاطر تشغل الحاسه بدري. وكل ما بتشغلي الحواس بدري وتديلها مثيرات تناسب سنها انت كده بتحافظي على عمرها. دي العاب لحاسه البصر. طب حاسه السمع، دي العاب لحاسه السمع وحاسه البصر، وهتفيدك كمان لما يكبر شويه ويجي يزحف. ازاي؟ احنا قلنا عايزين ننشط حاسه السمع، اي حاجه فيها صوت. باختصار ممكن زي دي، او شخشيخه، شخليله، او دي سمع وبصر بتعمل صوت ويبدأ يبص ليها، او دي بتعمل صوت. والالعاب اللي فيها حركة اللي بتمشي، تمام، دي بتبقى حلوة جدا لما البيبي يزحف، عشان خاطر ممكن هو تمشي ويقول له يلا يلا الحقها. زي دي، وفي دي، وفي دي، ودي برضو حاسس السمع. وفي الكتكوت الصغير ده كمان ممكن اي حاجه بتتحرك تعمل صوت، تعمل اضاءه، تمام. في السن ده هيكون حلو قوي. في نقطه صغيره خلي بالكم منها، لما تيجي تشتروا حاجه فيها صوت مع اضاءه حاولوا تبعدوا عن اللون الاحمر، لان اللون الاحمر ده في السن الصغير بيكون مش مستحب. يستحسن اللون الاخضر واللون الازرق، انعكاسه اهدى على العين. دي العاب سمعيه وبصريه، وكمان تفيدك لما هو يجي يزحف عشان هي تمشي وهو يزحف وراها. قبل ما ندخل في لعبه جديده تعالوا نشوف احنا في الالعاب اللي بتاعه البصر وبتاعه السمع نعملها ازاي اصلا. دي البيبي هيكون نايم لسه في عمر يوم لشهرين، هيكون نايم على ظهره، واحنا قلنا ان هي مساحه من 10 ل 30 سنتي، فهو نايم. هحط له دي وهبقى مراقبه حركه عينه معايا. دي اهي على مسافه من 10 ل 30 سنتي، واحركها بالراحه يمين واحركها تاني شمال، واشوف حركه عينه راحه معاها ولا لا. دي النقطة الفيصل. يبقى احنا كده شغلنا حاسة البصر، دي بقى اسمها تتبع بصري. عايزة تعرفي حاسة السمع شغالة ولا لا، هتجيبي له دي من وراه البيبي قدام، هينتبه لها. طيب انقليها، هينتبه لها ولا لا. كل ده من وراه مش قدامه. عايزة برضو تشوفي هو حاسة البصر والسمع شغالة معاه، ابدأي دي، ده بقى حركيها كده وشوفيه هو عينيه وراسه هتيجي معاها ولا لا.